البنات، مرحبا بكم في لاشين تاعي ميك اب باي سلطانه. جيتكم اليوم بفيديو جديده باش نهضروا شويه على فرش المكياج ولا لي بانسو. كما نعرفوا كاع بلي من اهم واساسيات مكياج ناجح وبروفيسيونيل هو فراشي المكياج ولا لي بانسو. اليوم جبت لكم 3 انواع تاع فراشي المكياج، وخطره جايه ان شاء الله نزيد نوريكم انواع واحد اخرين من الفرش. جبت لكم اليوم هذا النوع تاع ريال تكنيك، جاي كيما هكا، فيه 4 نتاع لي بانسو. هذا النوع بوغ لي بانسو، هذا النوع تاع لي بانسو هما لي بانسو تاع الوجه لو فيزاج ولا لو تان. وهذا نتاع فارماسي، ما كاش اللي ما يعرفهمش، كاع شفناهم وكاينين بارتو كاينين بارتو في لي كوزميتيك. والنوع هذا الثالث والاخير اللي هو زويفا. هذا الغوز جولد، كاين غوز جولد وكاين غوز جولد وكاين المارون. انا عندي هكا في الغوز جولد. بون بريميرمون غادي نوري لكم النوع هذا نتاع ريال تكنيك. يجوا في بوشيت كيما هكا شابه فريمون، هما ماشي كبار بزاف، شوفوا بارابور ليدي، قد يدي بريسك، ماشي كبار بزاف، والحقيبه تاعهم بخاتيك. فوالا تنجموا ترفدوها هكا، نجمو ترفدوها هكا، فيها هنا تنحل هاك. وفوالا تلقاو لي بانسو نتاعكم، فيها 4 كيما قلت لكم. سي دي بانسو بور لو تان، يجو لاصقين هكا في هاد لي زيلاستيك، وتنجموا تدخلوا معاهم ثاني 3 واحد اخرين. صافي عندكم تقدروا تحطوا 7 نتاع لي بانسو في هاد لابوشيت. ها فوالا، وهنايا ثاني. و اون بليس دو سا لابوشيت هذه تنجموا تريقلوها، ديروا لها طبقوها كيما هكا وتجبدوا هذه. فوالا كيما هاك، فوالا باش توقف في لاكوافيز بهذه الطريقه هكا، باش يكونوا كاع لي بانسو حداك محطوطين حداك، و زعما فريمون حاجه براتيك وشابه. عندنا 4 تاع لي بانسو في هذا لو كيت، بريزونطيهم لكم واحد بواحد. فوالا لو بروميير بانسو سموه بوفينغ براش، كيما هكا الاسماوات مكتوبين هنا. فوالا بوفينغ براش. هاد لو بانسو تنجمو تستعملوه بور لو فون دو تان، بور بودري تحت لي سيرن تاعكم. زعما عنده عدة استعمالات. انا سانسيرمون نستعمله بور لو فون دو تان ليكيد، نابليكي به لو فون دو تان ليكيد باسكو جاي فلات، جاي بلا من الفوق، والشعر تاعه فريمون رطب و قاع تغسليه ما يطيرش، فريمون شباب. فوالا كي داير. هذا بور لو فون دو تان ليكيد. وهذا دايرين فيه بوينتد فونديشن براش، هذا بور لو فون دو تان ليكيد ثاني. مي انا بوكو بلوس نستعمله بور لونتيسان، بور ابليكي لونتيسان باسكو جاي بلا كيما هكا و بوينتو، يدخل ديريكتومون في لي زون هذيك تاع القنت تاع العين وما يغبنش. نستعمله دي فوا بور لو فون دو تان لونتي سيرن، ولا بور بودري لونتي سيرن، ودي فوا نستعمله بور لو هايلايت، يدير بيان الهايلايتر ثاني. كاينه حاجه واحده اخرى خصكم تعرفوها، بلي فرش المكياج ما عندهمش قانون محدد، تنجمي تستعمليها كيما تبغي نتيا وعلى حسب ما تبغي نتيا. دونك ماشي غير هذا قالك بوينتد فونديشن براش تستعملي غير الفون دو تان، لا، عندها عده استعمالات. باغ اكزومبل هنايا نجم ندير به الفون دو تان، نجم ندير به لونتيسير، نجم بودري به لونتيسير، وندير به الهايلايتر. وكاين ميم شفت في دي فيديو اللي يديروا به الكونتورينغ تاع الانف. دونك هذا عنده عده استعمالات، وكاع لي بانسو عندهم عده استعمالات. انتي كوني انتي حره في الاستعمال تاعك. لو تروازيام بانسو هذا يسموه كونتور براش. هذا هو لو بانسو كاع شباب فيهم. كونتور براش جاي هكا كي البيضه من الفوق. فوالا هذا انا ندير به الكونتورينغ تاعي بزاف، و فريمون شباب كيما قلت لك كوني مبدعه.
ديري كيما تبغي في لي بانسو تاعك نتيا والاختيارات تاعك. انا هذا ندير به الكونتور، هما دايرينه كونتور برش، نتيا تنجمي ديري به تبودري به لانتيسير نتاعك، تنجمي ديري به الهايلايت، بزاف صوالح. فوالا. ورابع فرشة واخر فرشة اللي هي ديتاي برش. هاد البانسو هذا فريمون صغير بزاف بوغ لي ديتاي تاع الوجه. باغ اكزومبل عندك حبات نجمي تكاموفلي بها، عندك دي تاش نجمي تكاموفليهم بها، جوغ بوغ لي زون الصغار نجمي تكاموفلي بهم. فوالا. فوالا هذا هو لو بروميير كيت دو بانسو نتاع ريال تكنيك. يجي كيما هكا فيه 4 تاع لي بانسو، راني قلت لكم استعمالات تاع كل واحد، ويجي فيه تاني هاد الحقيبه اللي جايه هكا شابه وبراتيك بور لو فواياج. دونك عندكم هاد ال4 تاع لي بانسو بلس لا بوشيت، انا وصيت وجابوهم لي من اترونجي. هذا يدير 450,000 450,000. فوالا. نفوتو للحقيبه الزاوجه تاع الفراشي تاع المكياج اللي هي هذه تاع فارماسي. هذه شايفينها بارتو، كاين فيها الوان واشكال. انا ديت هذه تاع ليوبار، سي اون تروس صغيره فيها تاني 4 تاع لي بانسو جايين كيما هكا. فوالا لي بانسو كي جايين. عندكم هاد لو بانسو بور لا بودر، جاي كبير فريمون كبير، تبغي ديري به لا بودر تبغي ديري به البلاش. انا نستعمله جينيرالمون بور لو بلاش باسكو تاع لا بودر عندي واحد. انا نستعمله بور لو بلاش. جاي هنا ليوبار ولا باغ تاعه ارجنتي شباب بزاف، وما جوغ ما لي بوال تاعه ما يخسروش كي تغسلهم. فوالا كي داير لو بانسو. ولو دوزيام بانسو في هاد لو كيت هو هذا زعما بور لو فون دو تان، جاي بلاك كيما هكا. هذا بور لو فون دو تان، مي انا نستعمله ندير به الهايلايت تاعي ولا ندير به لي ماسك، نابليكي به لي ماسك، نستعملش بور لو فون دو تان. لو تروازيام بانسو في هاد لو كيت اللي هو هذا اللي جاي هكا بيزوتي ولا مايل هاك. هذا انا نستعمله بور الحواجب، نستعمله للحواجب. وكاين اللي تستعمله للايلاينر، كل وحده كيما تبغي. كاين اللي تستعمله ميم للكونتورينغ تاع لو ني. انا نستعمل هذا للحواجب بوكو بلوس وفريمون شباب بزاف. ولو كاتريام ولو بريفيري تاعي يعني في هذا لو كيت هذا وهذا هما لي بريفيري تاعي اللي هو لي ستامبور. لو بانسو استامبور ما نشوفوش بزاف هذا النوع من لي بانسو استامبور ولا فرشه الدمج، ما نشوفوهمش بزاف في لي كيت، يعني قليل وين تلقيهم. وكاينه في هذا لو كيت تاع فارماسي فريمون حاجه فريمون شابه داروها في هذا لو كيت كي داروا هذا لو بانسو، باسكو هو اساس المكياج ديغرادي شباب ونقي وناتوريل. هذا هو اساس المكياج بروفيسيونيل. هذا لو بانسو استامبور استامبي به لي فار تاعي ولا ندمج به ما بين الالوان، ديروا به دمج، يعني حاجه فريمون شابه. هاد لو بانسو فيه 4 هاد لو كيت تاع لي بانسو فيه 4 تاع لي بانسو كيما هكا بلوس بوشيت. كانوا يديروا 100,000 دروك راهم يديروا 146,000، انا شريته 146,000 و سي ان كيت شباب بزاف. والحقيبه التاليه والشابه في كاع هاد لي بانسو هو هاد الحقيبه. كاع هاد لي كيت بلوتو هو هاد الحقيبه ولا هاد لا بوشيت دو بانسو تاع زويفا. بيان سور لا مارك زويفا، جايه هكا على الغوز جولد اون كوير. فوالا لا مارك كي تجي داير اللوغو تاعها مكتوبه هكا هنايا زويفا. كاين في هاد لا كولور وكاين في لا كولور مارون. انا شريت في هاد لا كولور باسكو تاع لا كولور مارون كان فيها بور لو تان كان فيها ان بانسو بودر ان بانسو كونتور وهاد الصوالح. انا جي بريفيري هذا. دوك نوريلكم لي بانسو اللي فيه. تحلوا لا بوشيت تلقاو هنايا كيما شريته.
تلقاو كيما هكا لي بانسو تاعكم يجو في هاد الساشي، هاد البلاستيك خلوها. فوالا فيها 8 نتاع لي بانسو، وكل بانسو يجي مغلف في لومبالاج تاعه سبيسيال. فوالا دوك نقلعهم وحده بوحده هكا باش تشوفوهم كاع كيف دايرين. بون نبدا لكم بهادو بور شوفوا ديجا لي بانسو كي يجو شابين، يجو شابين بزاف. فوالا يجو هنايا هكا غوز كلير رايح للصومون، وهنايا غوز جولد، يجو شابين بزاف هادو. لي بانسو بور لو تان. عندنا الاول بور لو فون دو تان يجي هكا كابوكي فلات بلا وكبير، هذا بور لو فون دو تان. كاين اللي يستعمله ميم بور لا بودر كومباكت. هما كاتبين فيه هنايا بوفر 104 نيميرو 104 بوفر تاع زويفا. فوالا وهذا بور لو بلاش. فوالا جاي كيما هكا لي بوال تاعه رطبين وما يخسروش. سموه هذا لوكس تشيك فينيش نيميرو 26. فوالا لوكس تشيك فينيش نيميرو 126. فريمون شباب، هذا بور لو بلوش ولا بور لو فاراجو. وهذا اللي هو ما نلقوهش بزاف لي في لي كيت، هذا فريمون شباب بزاف. سموه فيس بانت نيميرو 109. فوالا فيس بانت نيميرو 109 من زويفا. دونك هاد لو كيت فيه 3 تاع لي بانسو بور لو تان، 3 بور لو تان. نروحو لي بانسو بور لي زيو. لي بانسو بور لي زيو كاين 5 نورمالمون. دوك نوريهم لكم واحد بواحد هكا باش اللي راهي انتريسي وباغيه تشري تعرف شافيه لي كيت هذا. فوالا يجو كيما هكا 5. هما تاني منا غوز ومنا غوز جولد. اول فرشات، هاد الفرشات البلاط جايه هكا بلاط، هادي باش تحطي بيها الفاغا بوبيير، باش تحطي بيها ظلال العيون. c'est un pinceau plat applicateur pour appliquer. هاو دايرين هنايا لوكس سموكي شادر، نورمالمون تنقال كيما هكا. سي النيميرو 234 كيما هكا. جاي شويه عريض، جاي شويه عريض. نجمي زعما تاستومبي به شويه مي ماشي بزاف، نجمي تاستومبي به شويه. كاين هذا اللي جاي هو تاني بلا مي صغير. هذا سي بور باش ديري لي ماكياج هذوك تاع الكات كريس اللي يجوا يحطوا فيهم شويه لونتي سيرم هكا في العين. هذا تحطي به بيان باسكو جاي بلا وقاصح وصغير، يعني يدخل في المناطق هذوك، ماشي كيما هذا شوفوا كي جاي بارابور لهذا. هذا جاي يبوجي، جاي دانس، وهذا جاي بلا فوالا ما يبوجيش بزاف. هذا سموه سي نيميرو 226 سموث جيرل ولا مش عارف، نورمالمون تنقال كيما هكا. فوالا وكاين هذا اللي جاي بيزوتي كيما هكا، هذا بور الحواجب بور لي سورسيل. مي انا جاني شويه غليظ بور لي سورسيل باسكو شوفوا كي جاي شويه غليظ زعما ما يدخلش ما يرسم لكمش لي سورسيل تاعكم بيان. هذا سي النيميرو 322 براو لاينر. فوالا وكاين هذا لو بانسو استامبور جاي كيما هكا، مي هذا بور لو كرو دو بوبيير برك باسكو جاي شوفوا جاي بوينتو يدخل غير في لو كرو بور فير هذاك لو كات كريس كيما قلت لكم. سموه لو 228 لوكس كريس. فوالا
شباب هو تاني دانس ورطب ويدير الخدمة تاعه تري بيان. و اون ديرني كاين هذا اللي جاي بيزوتي، سموه لو 317 وينغ لاينر. فوالا انا جو بريفير هذا بوغ الحواجب، باسكو هذا جاي شويه جاي رقيق ويرسم بيان وقاصح. جو بريفير هذا بوغ الحواجب على هذا. دونك فوالا بوغ لو كيت تاع زويفا. فوالا بوغ لو كيت تاع زويفا فيه هكا 8 تاع لي بانسو، كاع شابين وكاع يديروا خدمتهم بيان. و اون بليس دو سا الباكاجينغ تاعهم شباب بزاف. سانسيرمون انا شريتهم من الباكاجينغ باسكو عجبني. جاي غوز جولد هكا، راهم على مود، راهم طوندونس هاد لا كولور. فوالا ويجي معاه هاد لا بوشيت لي فريمون شابه و اون كوير و براتيك. تنجمي ديري فيها كاع لي بانسو د ماكياج اللي تديهم معاك تكوني رايحه اون فواياج، ولا ديري فيها نيمبورط كال حاجه عندك، بانسو ولا ماكياج ولا كيما تبغي. هاد لو كيت هذا يدير 780 الف، يدير 780 الف. اللي راهي انتريسي انا شريته 780 الف وكومونديت عليه من اترونجي باش جابوه لي. دونك اللي راهي انتريسي تشوف لو سيت تاع زويفا، ولا تروح للكوزميتيك اللي مداريه تشري عليه تقول له يجيب لها من لاترونجي ولا. دونك فوالا بور لو كيت هذا تاع زويفا. قلت لكم فيه 8 تاع لي بانسو، 3 بور لو تان و 5 بور لي زيو. ولو كيت هذا تاع ريال تكنيك فيه 4 تاع لي بانسو بلس بوشيت كاع بور لو تان. فوالا كاع بور لو تان. وهذا نتاع فارماسي فيه 2 pinceaux pour le teint ou 2 pinceaux pour les yeux plus pochette. Voilà, 2 pinceaux pour les yeux ou 2 pinceaux pour le teint plus la trousse تاعهم اللي جايه شابه بزاف. فوالا هادو هما لي بانسو تاعي، وهذه هي لا فيديو تاع اليوم. جيسبر تكون عجبتكم. الى عجبتكم ديروا دي لايك، خلوا دي كومونتير و سبسكرايب، ديروا سابوني، ابونيفو ا ما شان هكا باش يوصلكم كاع جديد. ديروا عفسوا على هذيك لا كلوش اللي حدا لو بوطون سابوني باش يوصلكم كاع لي فيديو تاعي، هكا تكونوا اجور. و فوالا هذه هي لا فيديو تاع اليوم كما قلت لكم. و ا بيانتو على بروشين فيديو ان شاء الله. نزيد نبريزونطي لكم دوطر كيت دو بانسو ولا دوطر باليت ولا كيما تبغوا نتوما. قولوا لي في لي كومونتير على حسابكم نتوما انا ندير لي فيديو. ا بيانتو، باي باي.